السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كي درتو دايرين مع هذا البرد؟ كنتم بخير وعلى خير؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير نتوما ووليداتكم وعائلاتكم. نبداو معكم هذا الفيديو بالصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كنت نبدأ معكم هذا الفيديو ديال البرد ديال الكحة. هذا الحامض، هو باين هذا الحامض. هذا راني ما صورتوش معكم، هذاك الزنبوع اللي تيكون الشجر ديالو غير في الزنقة. شي حد تيقول ليه، شي بعض الناس يقولوا ليه الزنبوع هنا في مراكش، والناس كل واحد واش يقول ليه، الزنبوع، الحامض، الليمون الحامض، كلها واش يقول ليه. داك الرنج كلها واش يسميه. زايدة معاه هذه القرفة، ها هي هذه ديك الباديانة، هذا سكينجبير والزعتر. زدت معاه هاد 3 الحامضات، وغادي نزيد معاه غادي نصاوب هاد الشيء نردو يبدا يطيب، غادي نزيد نكمل معاكم، تابعوني. دابا انا عصرت هاد الحامض، ها هو غادي نصفيه هنا. صفيتو باش ما يديرش دوك العظومه، خرع ما فيش كاع العظومه. ها هو تصفى. دابا غادي نزيد فيه هاد المكونات، ها هما، ها باديانه، سكينجبير، الزعتر، القرفه. غادي نزيدهم في هاد على هاد الحامض، وغادي نردهم يطيبوا. اللي يطيبوا غادي نرجع نوريكم كيفاش غادي ندير ليه. ها هي البوطه نشعل عليه. دابا غادي ندير فيه هاد الشيء. صافي درت فيه هاد الشيء، غادي نخلطو. هانتوما شوفوا دابا اش بغيت نزيد فيه. نزيد فيه العسل، ها هي العسل الحر، هادي راه عسل الحر ماشي ديال السكر. عندي واحد شويه تندير منه الدواء في هاد القرعه، عازله زيت منها هاد شويه قياس 2 معالق كبار، وزدت واحد المعلقه ديال الكاليبتوس مطحون. ها هو تنشد الورق ديال الكاليبتوس، تنغسلو وتنيبسو وتنطحنو. ها هو وتنزيد السكر سنيده، قيس دوك 4 المعالق السكر. صافي غادي نزيد دابا عليهم هذا الشيء ونرجع عندكم. دابا راني زدت هذاك الكاليبتوس والسكر. دابا غادي نخليه يغلي مزيان. العسل ما درتوش باش ما يطيبش معاه، حتى يسالي الطياب. وغادي نصفيه من هذا الباديان. غادي يتصفى هذا الشيء، ندوزو في الصفايه ملي يطيب، عاد نرد مع ديك العسيله
صافي ونديرو في القريعه ونبدا نشربو، حيت انا راني ضربني البرد حتى انا الصوت ديالي كاع ماشي هو هذاك. غادي يطيب ان شاء الله. ما تعاوديش عليا داكشي ديال السبيطار ديال الفارماسيان، غادي يطيب وغادي نشارك معكم النهايه ديالو كيفاش تيجي. صافي نغسلو دابا نخليه يطيب على خاطر واحد الريحه تطلع منه لا زوينات، زوينه ريحتو فنه. حتى الوليدات الصغار غادي تعطيو لهم، ماشي ما عنده حتى شي مشكل، من 4 سنين ل5 سنين 6 سنين كاع. هادشي ما حيت هاد العشب راه ماشي شي عشب اللي صعاب، فيه السكينجبير والقرفة والزعتر والكاليبتوس. وهاديك البادية انا مكاين شي حاجة كاع اللي فيها باش تخافي زعما تعطيه لوليدك ولا بنيتك مزيان. ها هو بدا تيعقدها، ها يبدا يعقد يجي يولي بحال السيرو. ها عاد نرمي فيه ديك العسيله ملي نصفيه من هذا ديال هاد الفرت ديال هاد العشب، غادي نرمي فيه ديك العسيله ونربيه يطبخ واحد شويه ولا بلا ما يطبخ كاع، غير هكاك هو سخون. ها هو بدا تيعقد. ها ملي يعقد غادي نرجع معاكم تشوفوا كيفاش النهايه ديالو. دابا هانتوما ها هو فين غادي نصفيه، هنا في هاد الصفاي شويه. اش بغيتي؟ ايوا خليها.
هاد الصفايه رقيقه بزاف، داكشي باش ما تيدوزش باش هداكشي كله اللي حرش شويه غيحيدها. واخا راه مسحوق كلشي مطحون، ولكن داكشي هذا كله هو يحيدها. دوزو في الصفايه رقيقه بزاف. ولكن راها ريحتو الريحه ديالو تتشهي، مدواو الريحه ديالو زوينه. معليش زوين ديال الدار، عارفه اش دايره فيه. هانتي مكونات غير ساهلين وعندك في الدار، ما تحتاجي كاع تخرجي تقلبي عليهم، كلشي كاين في الدار. من غير هذاك الزنبوع غادي تمشي للزنقه، غادي تشري تحيدي واحد شي 6 الزنبوعات ولا داكشي اللي قديتي عليه. دابا غادي نردي باقي عاودي طيب شويه. دابا ها هو تصفى، نبقى فيه لا فرت لا والو. دابا عاد بشويه ونعاد نزيدو هاد العسيله اللي قلت لكم قبيله، ها هي باقي ما درتهاش. دابا انا بغيت ندير هاد العسل، ها هو معلقه كبيره وزياده كاع. ريحته زينه بعدا. داكشي كله زوين. هاي داك تفرقي معاه. زيد شي دابا. دابا نسخنو ونبقى ندير فيه شويه صافي. بتحركيه. دابا غادي نخليه حتى يبرد ونديرو في شي قرعه ريحته والله الا زينه صافي، ونبداو نشربوه في الليل، حيت اللي فيه الكحه لا ضرو صدرو يشربوها. هذا راه زوين فيه غير دوك المكونات زوينين طبيعيين. والله جبتي سير. والله جبتي سير. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير، يلا وتجربوه يلا شدي التليفون وديروا لي اللايك وبارطاجيو مع صحاباتكم. الله يرضي عليكم. يلا.